يا البنيات تجلى الدنيا الشابة، يا الشباب تجون لا تكسرون العروض. اياك وين تكسر العرض، تكسر الشرف. ترى الشرف زحام عند الخالق، تضرب حياتك. اين يا ابن حديثات تنطر لنا في السجن؟ ترى أذية عليك الغادي ولا تنجم ماسك وما صيرت شرف السجن. يبتدي على العروض، يبتدي يكون النساء تشرك بالذريات. ترى ويلهن والعذاب مشركاتها ننجعون مشركين، والمشركين حكم النار والعذاب. اخواني تنظروا وتنظروا لحياتكم، وانا اعطيكم علم كافي، ترى كافي. انا شايف جهنم وخريطة جهنم عندي، وشايف عالم الانوار وخريطة عندي وفكرتي وشايف بعيني دايشها. انا شايف البحر ما بين عالم انوار والبحر ما وبين عالم هذا اللي قال. عمي لا تقولون وتذكرون ورصيكم لنفسكم وتمشون من طريق الاسود، والاسود يهلككم. وهاي الشهوات الدنيا ترى باطله. اخواني نجموا على طريق الحياه ونجموا على طريق التوعيه، وعوا حياتكم. الا انتم تبدون تمثلون واظهر لكم العلم. ترى ينشال العلم ظهره، ينشال الفتن من بعد النشر 6 اشهر، ينشال الفتن من البشر. الثاني مادة البشر راح سبحانه وتعالى يتطلب ينور العقول مالته والافكار مالته العالم الروحاني الخالق. ابشركم بهاي السالفه الا تتحضروا ولا ما نظرنا العلم. اخواني ترى يصير ازدحام عند البشر، الايام تكسر والسنين تكسر والاعمار تكسر والامراض تكسر واهتار. والامراض تنوجد من تنوجد من الذات السافله. مثل واحد مثل مريض انتقل من ذاك بهذا حده. هذا اخواني وانا شيخ ثاني مريض امشي لاهلي، وكل ما اجي الرجال ما يسمعون كلامي. طور الجو وصاروا كلهم شطار وحاطين شواربهم ولحاهم وما عندهم فكرة طيبة. وانا مسوي هالسكتين بالمن بالايام شلون نوجدن الخالق لنا بالايام صفته. مثل كل يوم الاحد يوم الاثنين يوم الثلاث صفته بالايام، صفته بالساعات. لان هذا الجسد شبيهة من الكون بالايام والساعات والصفات، وكلها من صفات خالق. ما تقولون ماكو اياك بيان العذاب. والسلام عليكم. هذا